الفلل علاج العلل، حقيقة أثبتها الواقع. فمن أيام جائحة كورونا عافانا الله وإياكم منها، عرفنا أهمية السكن بفيلا لقلة الاحتكاك والاستقلالية اللي بتعطينا إياها. ومن فاجعة الزلزال عرفنا شعور الأمان اللي ممكن تعطينا إياه الفيلا لميزة الفسحة السماوية. أنت لما تتملك فيلا مستقلة تتملك أرضك وسماك. ممكن تتواصل معنا في امتلاك العقارية لحتى نحكي لك عن تفاصيل الفلل الجديدة باسطنبول. صح هي غالية على الجيب، بس غالية على القلب أيضا.